السلام عليكم خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم. معكم قناة مواضيع مغتربة في إسبانيا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وشكر خاص كما العادة الناس اللي كيخليو التعليقات الجميله. وكما قلت لكم الفيسبوك ديالي راه عندي واحد الفيسبوك، ولكن خايفه يسدو، ما بقيتش نشر فيه بزاف الفيديوهات باش ما يسحبوش مني الفيسبوك، حيت انا ديجا قلت لكم باللي تغلق لي الفيسبوك بسبب المهاجمه اللي هاجموني بها الناس. ما عرفتش علاش، قالوا بلي انا كنحط فيديوهات مخله للادب، وبالعكس كان فيديوهاتي كل ما يتعلق بالجاليه المغربيه ليس مخله باي حاجه. حتى وجهي ما كان بينوش، يعني الفيديو كيبان فيه الموضوع وديه فقط، ولكن للاسف هادو هما احنا العرب. مهم اليوم جيت نتحدث على واحد الموضوع اللي شفتو بزاف بزاف بزاف، طرحوا عليه بزاف في اليوتيوب وهضروا عليه، ولكن ما هضروش عليه بمصداقيه، وما هضروش عليه، ما قالوش الصراحه اللي كاينه هنا في اسبانيا. وهو موضوع اللي كيبان في العنوان من خلال الاستثمارات في اسبانيا، واش تحصل على اوراق الاقامه او لا. حقا اسبانيا عطات واحد المجال للمستثمرين، شي 400 ألف مستثمر، انه يجي يقدر يستثمر هنا في اسبانيا، ومن بعد ما يستثمر هنا في اسبانيا يقدر انه يحصل على اوراق الاقامه. ولكن هاد الفيديوهات اللي نطرحوا وما كانوش صادقين، وما كانتش فيهم يعني الوضوح التام ان هذه الاستثمارات واش كتعني بها اسبانيا، الاستثمارات بصفه عامه. لان بزاف من الناس اللي استغلوا الفيديوهات وحطوا حصول على اوراق الاقامه، يعني علاقتها بالاستثمار. الاستثمار واش هو الاستثمار؟ انك تستثمر، انك دير حاجه هنا في اسبانيا تطلعها. للاسف في اسبانيا انتم عارفين باللي في 2007 كتواجه واحد الازمه، الكريزيس، الازمه انها ما بقاش الاقتصاد ديالها بقى هابط، قله العمل، الناس بقات تمشي للشوماج، البارو، كثر عليها بزاف المهاجرين، الرومان، كاين العرب، كاين الهنوده، يعني اللي اكستنخيروس كثروا عليها. بقات هي تسد المحلات ديالو، اللي عنده شي محل يسده، ما يقدش يوفر هذاك هذوك الناس اللي يخدموا عنده، يوفر لهم الفلوس باش يخلصهم، بقاو يطردوا الناس. تعرضت اسبانيا لواحد الفتره، يعني ما كاينش اللي ما عارفش بلي اسبانيا متعرضه ل 2007 حتى لدابا واحد الازمه اللي كتعاني منها قله البنيان. الناس بقات تمشي للصوماج، الناس بقات تخرج من اسبانيا، الناس هنا اللي زايدين هنا في اسبانيا اللي يخرجوا يخدموا في فرنسا وفي المانيا. المشكل اسبانيا قالت 400 الف مستثمر، بمعنى مستثمر شي حد يهز لها طلع لها الاقتصاد ديالها. لان اسبانيا كتعرض لواحد الازمه ماليه اللي معروفه ماشي اليوم ولا البارح، اللي هضروا بزاف الفيديو اليوتيوبرز على هذا الشيء، ولكن للاسف ما هضروش على هذه الاستثمارات. هذه الاستثمارات ما معنياش بواحد مسكين جاي باغي يحرق. هذه الاستثمارات ما معنياش واحد ما عنده ما ياكل في المغرب وباغي يجي هنا يحسن المستوى ديالو ديال الاقامه. هذه الاستثمارات ما معنياش بالطبقه الكادحه، في الطبقه المساكين اللي باغيين يجي هنا تا هو يخدم على والديه ويخدم على اولادو يحسن المستوى ديالو. هذه الاستثمارات الناس اللي لاباس عليهم، الاستثمارات متعلقه بالناس اللي عندها فلوس، اللي باغي يطوروا في الاستثمار ديالهم، سواء كان في المغرب او في تونس او في الجزائر، وبغيا يديروا فرع ثاني في دوله اوروبيه. وهذا المشروع او هذا الاستثمار غادي يقدر يفتح لهم واحد المجال كبير هنايا، ويعني ويربحوا بزاف الفلوس. اسبانيا مادام قالت 400 الف مستثمر لم تعني يعني ما مشاتش الطبقه الكادحه او المتوسطه، يعني الناس اللي باغيه تحرق، او الناس اللي ما فهمتش انا، الناس اللي دايره فاعلين جمعويين وكيحط لك التليفون. علاش ما شرحش هذا الشيء؟ مع انه هو عنده معلومات اكثر مني وكيعرف اكثر مني. علاش كيديروا غير التليفون ويقول لك اتصل بيا وانا نعلمك، ما يقولوش الحقيقه. خوتي خواتاتي، لما نهضروا على الاستثمار انك مثلا ديجا درت واحد الفيديو، يعني اللي عنده 500 مليون شهر ضرب 500 مليون عندك الحق انك تحصل على اقامه هنا في اسبانيا. قالوا 500 مليون ما عندك ولا خو، واحد عنده 500 مليون واش غادي يجي يدير هنايا؟ واش غادي يضيع فلوسه هنايا؟ يقعد في بلاده يعيش،
لان راه اغلبيه الناس اللي باغي تجي هنا اللي باغي تحسن المستوى ديالها، اللي الناس باغيه تعيش بخير، الناس عندها والدين عايشين في الفقر، مساكين باغيين هنا يعيشوا مزيانين. انك تشري بقعه ارضيه ب20 ولا 30 مليون راه ما تعطيكش، قلت انا اللي ديجا هضرت قلت لكم ما تعطيكش الحق الحصول على الاقامه. يعني لما نطرقوا الاستثمارات، وللاسف راني كنقول للاسف الناس اللي حاطه فيديو تقول مستثمر، وهذه مثلا عندك واحد قطعه ارضيه كبيره تبني عليها مثلا 50 فيلا او 60 فيلا، دابا غادي تحصل على الاقامه لانك تستثمر، لانك غادي تبني، لانك تحرك لهم الاقتصاد ديالهم. دير مدرسه مثلا كبيره في شي بويبلو، مثلا في شي يعني اقليم صغير ما فيش مدرسه، وانت غادي دير هذيك المدرسه تكبرها، تبنيها تعليها، غادي توظف فيها معلمين، غادي تجيب فيه ناس تخدم، غادي تحصل على الاقامه. مثلا غدير اوتيل كبير غتخدم فيه 1000 واحد، غادي تحصل على الاقامه. غدير مثلا في اليكانتي ولا برشلونه غادي دير واحد مثلا ريستوران كبيره، ريستوران اللي فيها فروع كبيره في اسبانيا كامله، فروع كثيره، يعني ماشي غير ريستوران وحده، وكدير تخدم فيها الناس لهم في الشوماج ديالهم، يعني الناس الاسبانيين اللي ما لاقيه لا تاكل ولا تشرب راهم في الايودات وفي البارو وكيخلصوا 400 اورو كتخدمهم، غادي تحصل بهذه الطريقه على اقامه هنا في اسبانيا، لان عندك بزاف ريستورات خدمت بها الناس العاطلين هنا في اسبانيا، يعني كيعطيوك الاقامه باش تزيد تكبر لهم المشروع ديالهم. او دير مثلا شي سوبر ميركادو كبير هنا في اسبانيا في شي بويبلو ما عندوش يعني سوبر ميركادو قريب، كدير واحد السوبر ميركادو اللي مثلا فيه 500 مليون او فايز، كتحصل على الاقامه. كيقول لك الاستثمار الذاتي اوتونومو ما يعطيكش الحق انك دير الورق ديالك، اوتونومو ما يعطيكش الحق انك دير التجمع العائلي، لان الا دير اوتونومو تمشي تبيع في السوق الخردة او تبيع الشراوط بمعنى، او تبيع ملابس، او تبيع اواني، او تبيع، راه ما يعطيكش الحق انك دير الورق، او يعطيك الحق انك دير التجمع العائلي، لان التجمع العائلي اصلا كيطلب لك النومينات، كيطلب منك انك تكون عندك الرينطه. اوتونومو غدير واحد المحل صغير راه ما غاديش يعطيك الورق، غدير محل كبير غادي تحصل على الاقامه ديريكتامين، يعني نيشان غتحصل على الاقامه. كاين شي وحدين بقاو يقولوا الاقامه الربحيه، ما الاقامه الربحيه الا دخلتي على شي محل وهزيتيه ودرت طاطا غتدي الورق. راه الاستثمار تستثمر الفلوس ديالك، انت ملياردير وتستثمر الفلوس ديالك اللي كيعطيك واحد القدره انك تحصل على الاقامه هنا في اسبانيا. اما تشري لي واحد الريستورون صغيره تخدم فيها غير انت باش تحصل على الاقامه، او تشري واحد الريستورون تمشي دير بها التجمع العائلي، راه ما غادي يجي لا موك لا باك ولا عائله ديالك لا والو. باش نكونوا واقعيين، انا ما كنحطش التليفون في الفيديوهات ديالي، لانني المعلومه كنوضحها الناس وكنحطها بما هي، كنسول عليها، راه واخا تكون المعلومه عندي في الراس وكنبحث عليها وكنمشي نسقسي عليها ونعاود نسقسي. وانا قلت لكم انا عندي علاقه بالترجمه، عندي علاقه بكل قانون انا كنفهم له وكنحط لكم، ما كندس عليكم والو. الاستثمار هو كل ما يتعلق باستثمار كبير هنا في اسبانيا. كيقول لك كاع الدول راه تحتاج مستثمرين، ولكن علاش اسبانيا راه دارت 400,000 باش تحرك لها الاقتصاد ديالها؟ اسبانيا ماشي وتهبط، اسبانيا ماشي وتهبط. يا ريت كان بزاف الخدمه هنا في اسبانيا، وكان اي واحد عنده ضغط في الخدمه يمشي يبدل الخدمه. انا اللي نهضر معكم دابا وكان بزاف الخدمه غادي نمشي نبدل خدمتي لان فيها ستريس، فيها مشاكل، نمشي نبدل خدمه اخرى. بكري كانت اسبانيا، دابا ما بقاتش. هذه 20 سنه كانت اسبانيا، دابا ما بقاش من 2007 والازمه. صحابي الكونطرات، صحابي الفيزات، صحابي واحد عنده 3 سنين مازال ما دار الوراقي ديالو، وانا ترجمت غير البارح الواحد 7 سنين هنايا ومازال ما دار وراقه. عادي يجي مكاريطاس مكروز رخام اقسم هنا وهنا وما عطاو، كل مره يعطيو الدينيكادو، كل مره يعطيو الدينيكادو. ولكن خواتاتي انا باش نقول لكم هذه الاستثمار عارفه ديجا الناس هضر، ولكن الصوره خصنا نوضحوها والمصداقيه. حنا هنا في اسبانيا، اسبانيا ما بقاتش كيما بكري. نهضروا بمصداقيه. هاد الرساله لخوتي خواتاتي اللي كيديروا اليوتيوب وكيحطوا يقولوا لي استثمار، هضروا بمصداقيه. ماشي تقولي غادي دير تبيع في السوق وغادي دير اوتونومو تبيع في السوق وغادي تدي الاقامه، لا والف لا.
كاع الناس هنا اللي راها حارقه غادي يمشيو يديروا اوتونومو، وكاع الناس اللي هنا غادي يمشيو يبيعوا الخرده ويديروا اوتونومو، ولا الناس دير اي حاجه. لا خوتي، علاش الناس راه دير الجنسيه الاسبانيه يخرجوا اسبانيا؟ لان هنا اسبانيا ولات لتحت باش يمشي لك فرنسا يخدم على راسو يدي وليداتو ليها تحسن. هنا اي حاجه راه فيها ضغط. لما كنقولوا الجمعيات، حتى الجمعيات راهم تحراميه وما بقاوش كما كانوا. كثروا على هنا، كثروا عليهم البشر. بكري كانوا المحلات بزاف تاع محلات مفتوحين، دابا المحلات مسدودين بالازمه اللي كيعانيو بها الاسبان، الاقتصاد ديالهم. وغادي يحل لك المحل يجي 5 6 في الشهر يشريو عليه، واش هو رابح؟ خلص لك الضريبه، خلص لك الكريان تاع الحانوت، يخلص لك الخدامه، واش هو ما رابح؟ كيسد لك هذاك الحانوت وكيدفع لك فايد صافي. كل مره ما كتمشي لدار كتلقى محل تسد، كيولي واحد يدير فيه محل اخر عاود شهر وكيسده. نهضروا بواقعيه، نهضروا حتى حنا بشر وحتى الانسان راه تحسوا حتى بخوتكم لهم في المغرب واللي صاحب لهم باللي راكم غادي تجيو هنا غادي تلقاو الارض مسرحه بالاورويات وكيعطيوكم الطوموبيل وكيعطيوكم الخدمه. لا خوتي، راه اللي ما عندوش خو، اللي ما عندوش با، اللي ما عندوش عمو، اللي ما عندوش العائله هنا غادي يجي يتكرفص، غادي يجي يتكرفص. وانا ديجا انا درت لكم واحد الفيديو اللي وريت لكم يعني المعيشه هنا في اسبانيا يتكرفص. الا ما عندكش هنا حد يهزك وحد اولا غير ديباني نهار الاول غادي تتكرفص. انا هاد الرساله حاولت نوضح الشيء الاستثمارات بما معنى حاجه كبيره، مدرسه كبيره، اوتيل كبير، تبني مثلا بنايات تعلي شي باطمه مثلا، تشري شي قطعه ارضيه وتبني عليها تشالفي بتيت فيلات كبير، سوبر ميركادو في شي بويبلو، تبني مثلا ايغليزي ليهم او تبني هذه اياه. اما يجي يوقع ليا الربحيه، الاقامه الربحيه ولا الاقامه غير ربحيه، هذه راه نو اكزيستي. هذاك اللي غادي يكون الاقامه الربحيه وبقى تما كيحدث هو جالس في المكتب ديالو يحدث باش تجيو عنده باش تسولوا عنده وباش هذاك راه دابا اسبانيا راه ما كاينش. راه اللي عنده 3 سنين يقول لك الازمه تاع اسبانيا مازال كتعاني واحد الاقتصاد اللي راه دمرنا. حتى حنا اللي حنا عايشين هنا راه دمرنا. الغلا، الغلا، الماكله غاليه، الكرا غالي، كل مره كيزيدوا عليك الضوء، يزيدوا عليك الماء، يزيدوا عليك الفاكتوره تاع الكاليفاسيون، يزيد عليك الاخر. وانت عندك واحد السويلدو، عندك واحد النومينا بمعنى اللي كيخلصوك بها يعني فاش تخدم شحال تخلص نفسه ما كيزيدش. الا يزيد يجي لك واحد 5 اورو ولا 6 اورو، هذه في 3 سنين كذا تريسانيوس كل 3 سنين. واش هو اللي حنا رابحين هنا؟ حنا كنخلصوا فاكتورات، كنخلصوا كرا، كنخلصوا هذه، راه ما يبقى لك والو، ولكن خوتي خواتاتي من هذه الرساله، الاستثمار راه ما غاديش تحصل على اقامه ولا درت شي استثمار كبير. الا عندك الحبه مرحبا. نكونوا صادقين في الكلام ديالنا واقعي. الناس اللي عايشه هنا في اسبانيا ما عارفه الشيء اللي كاين. راه ما كنقول لكمش هذه، راه اسبانيا محلوله لاي واحد. راه كيجي رمز البوبري مسكين اللي باغي، الفقير اللي باغي يحس المستوى ديالو. مابقاوش نضحكوا على الناس. كاين الخدمه، فين الخدمه؟ الحارق راه هنا 3 سنين 4 سنين وما بقاش خدمه. فين الخدمه الفلاحه اللي كتخدمها في بلادك كتجي تخدم في بلادك هنا النهار 20 اورو بها كتخلص دوك، بها تخلص معاك. الا كانت عندك ورا كي غادي ديروا، كانوا عندك ولادك كي غادي 20 اورو في النهار، تضرب النهار كامل. علاش 7 مليون ما كيخدمونهمش في الفلاحه؟ لان 7 مليون اللي مشى يخدم في الفلاحه 80 اورو ولا 100 اورو هذه يخدمها لك الا داها فيها راحته، فيها خاصو ساعه باش يرتاح وخاصو ساعه باش ياكل ويخدم لك على راحته. مسكين يجي المهاجر يخدم ب 20 اورو من 4 تاع الصباح حتى 5 تاع العشيه ب 20 اورو. وكاين اللي مساكين خارج المنطقه اللي ساكنين فيها خاصو يخلص 5 اورو ترانسبورتي، الوسائل النقل يخلصوا هذيك. شي بزاف، هادشي كثير اللي راكم ديروا خوتي زعما حشموا على راسكم اللي راكم ديروا هاد القنوات وناس يعني فاعلين جمعويين. زعما انا في بلاصتكم نحشم نحط نكونوا مصداقيين. حيت كتوصل واحد الرساله وصلها بالمصداقيه، باش تقول لهم رواحوا للاستثمارات. الاقامه الربحيه، ما الاقامه الربحيه كانت سبنيول ما بقاتش سبنيول، الاقتصاد ديالها راه هابط. ولاد بلادها اللي عايشين هنا كيخرجوا يمشيو لالمان، يمشيو فرنسا يخدموا. ولادهم كي قال لها راهم ساكنين عايشين مع والديهم، عنده 30 40 عام مازال مزوج ومازال ما عنده ولاد، الاخر ما خدامش. هذه شحال ما خدامش. الازمه كانت في 2007 ومازال باقيه الازمه.
ولا كانوا بزاف الخدمه غادي نبدا براسي انا نسمح في خدمتي ونمشي نخدم خدمه اخرى. نتمنى هذه الرساله وصلت لكم خوتي وخواتاتي، الناس اللي كتسائلت بزاف على الاستثمار وقال لك واش نديروا محل، واش الاوتونومو ما كيعطيكش الحق لا دير ورق ولا دير تجمع عائلي. لا عندك شي محل كبير مخدم فيه 20 60 واحد اياه، عندك شي حاجه اوتونوم مشروع كبير اياه، عندك الحق تجيب الناس تخدمهم وعندك كونطرا وغادي انت تخلص لهم السيفورون، انت تخلص لهم التكاليف كتكون بجيبك انت اياه. اما واحد مسكين غيدير لي يبيع في السوق وغادي يدير اوتونوم باش يجيب ولادو، هذا لا، او يحصل على الاقامه لا. باش نكونوا واقعيين، عندك شي مشروع كبير اياه عندك الحق الاقامه، عندك مشروع صغير انا قلت لكم اللي عندي وحاولت نوضح لكم في هذا الفيديو. الاستثمارات 400 ألف استثمار لا يتعلق بإنسان مسكين ما غيدير اوتونومو باش يحصل على الأوراق، وما كيتعلقش أنك إلا درت اوتونومو شي مشروع صغير أو شي ريستورا صغيرة شي بار كيقولوا هنا صغير غادي يحلك الآفاق باش دير الأوراق ديالك، راكم كتضيعوا الوقت ديالكم. المهم خوتي خواتاتي حاولت نشرح لكم، حاولت نفهمكم، حاول من هذا الفيديو كنعطيكم مصداقيه، ما عندي حتى مصلحه، ما حطيت لكم حتى تليفون باش تتصلوا بيا، انا راه تسدت لي حتى الفيسبوك ديالي 3 مرات بسببكم، يعني بسبب انني كنحط يعني الفيديوهات كنحاول نحط المصداقيه. نتمنى يعجبكم خوتي الفيديو، خوتي بارطاجيو هذا الفيديو للناس مساكين اللي باغيه تجي هنا واللي واخده افكار اللي الناس كتتحكل عليهم باسم فاعلين جمعويين حاطين التليفون، احنا نعطيوكم الفيزا، احنا نعطيكم الاوراق، رواح راه باش تدي الورقه كدور 100 دوره باش دير الورق ديالك، والفيزا دابا كيريفيزيوها بكثره المهاجرين اللي هنا. بارطاجيو الفيديو لخوتكم وخواتاتكم، حنا مسلمين والانسان كيحاول ينشر هاد الفيديوهات الهادفه اللي نحاولوا اننا نستافدوا منها، نحاولوا اننا كي قالها نوضحوا خوتنا مساكين اللي راهم غالطين في الفكره. تبارك الله عليكم، اشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد، والفيديوهات ان شاء الله الجايه غادي تكون عباره ماشي نصائح ولكن عباره عن مواضيع غادي تكون هادفه ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم. واش غادي نقول لكم انا حاجه اللي غادي نقولها لكم دابا، اللي كيتمنى شي حاجه او شي حلم الله يوصله له ولا يجعل ربي يوفقه في الحلم ديالو. حاجه اللي كتفهموها اسبانيا كتعاني بواحد الازمه، الفلاسفه دابا كتبوا لي دابا مي غادي يطرح هذا الفيديو لا انت كتكذبي عليهم وهذه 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 وهذه، باين عليك انك وصلت لواحد الموصل كبير لانك درت وراقيك وانك خدمت وانك باينه. خصنا نكونوا واقعيين، الناس اللي راه جايبه 6 سنين 7 سنين ومازال ما دايره وراقها، الناس هنا خدامه في الفلاحه كتكون وقت هنا وقت في الصيف وقت اوقات اللي عايش بكري هنا راه الا دار على ما يولي. اما دابا الناس اللي راه تجي مساكن 3 سنين ولا 4 سنين بحرا حاصلين في حوايجهم، يا اما يدي قوريه يدي له الورق مرات باش نكونوا واقعيين. خوتي وخواتاتي تبارك الله عليكم، معكم قناه مواضيع مختلفه في اسبانيا. نتمنى يعجبكم الفيديو، الا عجبكم حطوا لي اي مواضيع بغيتوني نتكلم لكم عليها. تبارك الله عليكم وبسلامه خوتي.